واحد القضية ردوا معها البال، كتلقى جوج أشخاص وقع لهم نفس الواقع، نفس الحادثة، نفس المشكلة، طاحوا في نفس المشكل، وهذا كيتعامل معها بواحد الطريقة سهلة سلسة، كيشوفها بواحد النظرة سهلة، والآخر كيعظم ذاك المشكل وكيشوفو كأنه كارثة. مثلا واحد غادي في الطوموبيل ديالو، مثلا خسرات ليه الطوموبيل في الطريق، واحد هذاك اللي متشائم شنو كيقول؟ كيطلع ليه الدم وكيقدر يبقى يغوات وصافي وهذا نهار كحل وهذا. والاخر شنو كيقول؟ كيقول صافي نيت انا كنت باغي نديها تصوب، اذا هذه هي الفرصة باش نديها تصوب. يعني كياخذ الامور بواحد البساطة. لاحظ هذه القضية هذه ديما، شوف واحد الحادثة وقعت لك مثلا انت، شوف كيفاش تعاملتي معها، ولاحظ انه غادي توقع نفس الحادثة لشي شخص اخر، ولاحظوا كيفاش غادي يتعامل معها. غادي يكون بيناتكم واحد الاختلاف، واحد فيكم غادي يكون في بلاصة داك المتشائم، والاخر غادي يكون في بلاصة الاخر اللي متفائل.